ذي الملك والملكوت والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والعظمة والهيبة والهيبة والقدرة والكبرياء والكبرياء والجبروت والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام لا ينام ولا يموت ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار من النار يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير